عليكم الزول فلاوان. اليوم ندير لكم حلوى جافة كما بالشوكولا البيضاء والحلقومه. ان شاء الله تعجبكم الطريقة تاعي. بما نوري لكم واحد المنتوج جزائري 100%، من ولاية بجاية. شوفوا هذا المنتوج روزا، منتوجات روزا. عنده حلقومه هكذا، شوفوا عندهم حلقومه هكذا. شوفوا المنتوجات تاعو روعه. عنده هادي petit format، عنده هادي grand format. يدير des livraisons وين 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 كنتم، يدير les livraisons خارج الولايات. عنده هادو تاني، هادو شوفوا pardon، عنده هادو كيف نسمو تيزوال، كيف نقول قبايليت تيزوال. voilà عنده هادو تيزوال. شوفوا هادو نديرو بهم اليوم حلوة جافة بهادو المنتوج هذا. نديرو بهادو القلوب، نفتوهم، نقصوهم صغار، نديرو في كيما une farce بصح بالشوكولاته البيضاء. نديروه بهذا ال moule هذاك تاع الطربوش، هذا تاع الطربوش تاع السيليكون. نروحو directement المقادير. ان شاء الله نوري لكم تاني المنتوج روزا. شوفوا هذا هذا، ومن بعد ندير لكم la carte visite تاعو في في ال communauté. اذا حابين تتصلوا به يدير لكم livraison. اللي عندهم الحوانات، les femmes les femmes اللي يديروا الحلويات، يديروا les commandes، تقدروا تكومونديو عليه. voilà نروحوا الطريقة، نروحوا المقادير. عندي هنا 250 غرام تاع مارغرين، نستعمل ال Chef toujours. عندي كاس تاي تاع الزيت، عندي 3 بيضات، عندي كاس كاوكاو، كاس مايزينا، كاس gaufrette، كاس حلوة الترك، كاس خميره كيميائية، والفارينه. عندي عطر الليمون. نعاود بالقبيليه: paquet la levure، 3 ملالين، رفير نزيد لاتاي، 250 غرام la margarine، الكاس الكاوكاوي كي قد يزو هكا، الكاس الكاوكاو، الكاس مايزينا، الكاس ال gaufrette، الكاس حلوة الترك. ويا العطر الليمون ويا زندتي دغندت يخدم 10000. voilà à la place la vanille غنخدم هو. voilà voilà غير تاك voilà قول وين خام خالية، je m'excuse juste pour rigoler. نديرو la farine باش نلمو العجينة. نبداو نلمو العجينة. شوفوا الطريقة، نخلي لكم الفيديو حتى نكمل العجينة. شوفوا هذه طلبية صغيرة، الوحدة une de mes élèves، انا مخطبه تاعها، نقولها félicitations، زيان السعد ان شاء الله. une petite commande ماشي بزاف، عندي deux modèles ندير لهم في سنيوه. حنا عندنا les gâteaux secs c'est sacré، ما نقدروش نستغناو عليهم. هنا شفت، شوفوا البنات، ما درتش السكر parce que les gaufrettes راهم مسكرين، مع الحلوة الترك راهي عندها السكر. en plus نديرو حلقومه مع ال chocolat blanc. alors نحس بزاف، m'excuse. برك ما نديروش بزاف، ما نديروش السكر داخل. نديرو la farine، نلم العجينة تاعي، نخليها bien sûr نخليها رطبه باش ما تجيش. voilà نلمو العجينة بالعقل. voilà نزيدو نزيد لها شوية برك الفرينة باش نخليها طرية، لازم تكون طرية. سمحوا لي على الصوت، راني عندي la grippe، الصوت تاعي كاع راح غير كيما طبت. هبلتني la grippe، عندي l'allergie. voilà نزيد شوية برك la farine نخليها طرية. سمحوا لي الشات تاعي راه هاي ولا راهي في الكلوه حابة تدخل ما خليتهاش. هايل شوفوا la pâte تاعي normalement c'est bon. دوك نقول لكم كيفاش تعرفوا بلي خلاص. شوفوا هادي، شوفوا اذا ديروا لها هكذا ما تلصقش في اليد، ça veut dire elle est bonne. شوفوا ها خليها ترتاح شوية، من بعد ديروهم في les moules. خليها هكذا voilà، نخليها ترتاح. ما نديرها هنا هادو les moules، ندير لكم وحده بزاف طرية، لازم نخليها ترتاح. ديرها directement هكذا voilà. شوفوا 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 البنات، راني درتهم في les moules تاع السيليكون، خرجوني 3، بقات لي شوية la pâte برك. شوفوا بقات لي شوية. كي يطيبوا هادو نكملوهم، انا ندخلهم ال four ومن بعد نوليو نشوفوا طريقه التزيين. voilà البنات، جيت ندير الديكور معكم. voilà هنا عندنا شوفوا هذاك المنتوج تاع روزا. voilà ها هو المنتوج. ومن بعد ندير لكم sa carte de visite في ال communauté اللي حبت تتصل به باش يديرها livraison. والله منتوج روعه، عنده ذوق مليح مليح. شحال شوفوا الداخل، درت هذا قصيتهم هكذا داخل les moules. شوفوا كيفاش درت. voilà بصح نصيحة برك، parce que تلصق بزاف اليد هادي. كي تروحوا قبل ما تقصوها ديروها داخل ال congélateur، c'est-à-dire c'est une astuce، ديروه في congélateur بعد قطعوه باش يجيكم سهل هكذا. بعد نديروه. هاي انا هنا درت ال chocolat blanc داخل، نبدا نعمر في شوفوا نروحوا غير بالعقل. نديرو كاع على هذاك، من بعد نطلعو ال chocolat blanc في الاطراف. voilà شوفوا بلا ما voilà داروه déjà les youtubeuses الاخرين، بصح normalement شفتو gâteau sans cuisson. انا درت لكم gâteau sec parce que عندنا les gâteaux secs كيما قلت لكم، les gâteaux secs c'est sacré، جربوه وما تخافوش. شوفوا ناخد voilà نديرها هنا voilà هكذا. انا نكمل الحبات الاخرين ومن بعد نديروهم في ال congélateur، من بعد نوليو نشوفوهم directement في الطبق التقديم. انا البنات الكاطو تاعي راهي واجدة. شوفوا هذيك تاع الحلقومه كيفاش جات مع هذيك مندوجه روزه. شوفوا كيفاش جات. هيا قطعت لكم وحده، شوفوها الداخل، شوفوا كيفاش جات. جات تذوب تذوب. شوفوا اهي، شوفوا كيفاش تذوب. شوفوا voilà، شوفوا كيفاش تذوب. voilà هادي هذيك تاع ال caprice، شوفوا كيفاش جات، parce que قالتني ديري لي deux modèles في سنيوه. كيفاش درت، خليتكم وحده باش تشوفوها. شوفوا كيفاش تذوب. هاي شوفوا كيفاش جات تتفتت. شوفوا شوفوا ما تقدريش même pas تمسيها. هاي شوفوا هاي تتفتت وحدها، ماشي ما تجيش dure كيما نقولوا، ما تجي ذايبه في تجي تذوب في الفم، تجي روعه. تجي تقرمش الداخل، تجي كيما الغريبيه. voilà voilà، ان شاء الله تعجبكم الكيفية تاعي. الى اللقاء في الوصفة القادمة ان شاء الله، ومبروك عليك ليندا.